السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. دائما نبداو بالصلاة على النبي الحبيب عليه أفضل الصلاة والسلام. نتمنى إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم هذه الكيفية تاع المعسلات لشهر رمضان المعظم، إن شاء الله يوصلنا ربي بخير وعلى خير، لا فاقدين لا مفقودين. نتمنى هذه الوصفة تنال إعجابكم، ونقول اللي دخلوا كامل جدد نقول لكم مرحبا بكم. ما تنساوش برك ديروا زر الجرس باش يوصلكم جديد، وديروا زر الاعجاب الى عجبكم الوصفات، بارطاجيو مع احبابكم وجيرانكم واصدقائكم. نبداو على بركة الله. هنايا عندنا المقادير هادو قليله بزاف، اللي هما غير ملعقة واحدة تاع la margarine ولا الزبدة، واقل من نصف كاس تاع الزيت، وشوية مبشور تاع الليمون، وملعقه تاع la vanille ولا زوج ملعقتين تاع la vanille السائلة، والقليل من الملح، وثلاثة كؤوس فقط من السميد الخشن. السميد الخشن قلت لكم الا ما عندكمش خشن ديروا المتوسط. نخلطوهم كامل هكذا في ال récipient، نخلطو كلش هكذاك مع بعضهم، يعني شغل نبسوهم، شغل رانا نديرو في المبسس هكذا بالملعقه، ومن بعد نستعملو يدينا باش تدخل كامل هذاك اليدام، يدخلوا كامل هذوك المكونات. تابعوا مليح الطريقة، والفيديو راه سهل بالبزاف، والحلوه بنينه بالبزاف. وهنايا عندنا كاس تاع عصير البرتقال، يعني هذا الكاس درت فيه زوج حبات برتقال كبار. الى ما عندكم برتقال صغير ديروا 3 حبات 4 حبات. البرتقال راه وقته دوكا نعصروه ونبداو نزيدو بشوية، نزيدوه على 3 مراحل. المرحلة الاولى نخلطو، ومن بعد نزيدو النص الاخر ثاني نزيدو نخلطو، وهذه المرحلة الثالثة. يعني كملنا الكاس تاعنا ونخدمو هكذا كما راكم تشوفوا. خرج شوية، ما خرجش شاد روحو بزاف، خرج شوية شغل جاري، بصح دوك يبدا يشرب. راكم تشوفوا هنا وبدا يشرب. عجنتو هكذاك واحد 2 دقائق ولا ما بين شد روحو، وخلي غطيتو بالنيلون، غطيتو بال torchon، وخليتو تقدروا تخلوه ساعة 2 سوايع 3 قد ما تحبوا. تحبوا تخلوه 15 دقيقة 20 كيما على حسب الوقت تاعكم. ومن بعد نروحوا ليه بعد المدة نزيدوا له 2 ملاعق تاع المزهر ونعجنوه كما راكم تشوفوا هكذا. نعجنوه شغل انا نعجنوه في المطلوع، عجنوه مليح مليح واحد تقدروا تعجنوه حتى ل6 دقائق 7 دقائق 8 دقائق وانتم تعجنوه. شوفوا العجينة كيف خرجت، كي تشوفوه باللي يابس ماشي طري كيما راكم تشوفوا العجينة تاعي. زيدوا له 2 مغارف تاع المزهر واحد اخرين، ولا زيدوا شوية تاع ال jus تاع البرتقال الى عندكم ال jus تاع تشينا. نبداو نشكلوهم كويرات، ولا حبيتو عندكم ال moule نتوما استعملوا ال moule. انا درت هكا كويرات صغار، الوزن تاعهم واحد 30 غرام هكاك à peu près هكذاك 25 غرام حتى 30 غرام. نتوما لا عندكم الميزان وزنوا ماشي كبار بزاف. وشوفوا باش خدمتها بهذاك الغطيوه هذيك تاع هذيك اللي يديروا فيها، كاين اللي يدير فيها السكر، كاين اللي يدير فيها la vinaigrette. حبيت نشكل هكا كيما راهي هكا، ما حبيتش نستعمل القالب باش يعني ما حبيتش نستعمل ال moule ولا الطابع باش ما تكونوش مقيدين. ديروا واش تحبوا، استعملوا واش تحبوا. ها درت لها 5 تاع التشكيلات هكايا، وهذيك تاع الوسط خرجت وحدها. ها ما رقاق ما خشان، متوسطين، عندهم واحد السنتيم تاع l'épaisseur تاعهم. هامديك تبعوا برك كيفاش راني نخدم. شوفوا هذيك الكويره قد منها. وهنايا بدلت الموديل بال bouchon، هذا ال bouchon تاع دوك البلارات تاع العسل ولا تاع الهريسه، ولا خدموا كيما تحبوا. انا درت هكايا وخرجوا شابين، خرجوا بزاف شابين. ها شوفوا حاجة سهلة مهله، سهلة مهله، وخرجت واش نقول لكم واحد المعسلات هايلين. شوفوا تبعوا برك هكايا، نتوما ابتكروا التزيين كيما تحبوا. تقدروا même تستعملوهم هكا برك كويرات برك هكايا، ودير لهم الشوكولا من فوقها، الشوكولا دايبه، وتديروا لهم نقطة في الوسط تاع شوكولا بيضة ولا زريعه ولا واش تحبوا. تخرج معها، تخرج top. ها شوفوا درت غير هاد كمية قليله اللي درت انا، غير 3 كيسان برك تاع الدشيشه. هذا واش درت، ما حبيتش ندير بزاف. هنا نديرو الزيت تاعنا تسخن، لازم تسخن مليح. النار مع الاول تكون قوية شوية باش يسخن الزيت، ومن بعد كي نشوفوه سخن نبداو نرميو الحبات تاعنا تاع الحلوة، ونقصوا للنار، نقصوها ديروها متوسطه، ديروش قوية حتى تحرق لكم ولا ناقصه بالبزاف حتى ما طيبش كامل وتشرب الزيت هكاك. ديروها غير متوسطه وعسوها. ها كيما راكم تشوفوا هنايا هادو الاولين اللي طيبتهم، هادو ما طيبتهمش مليح، ما درتهمش حامقين كما راكم تشوفوا. شوفوا تبعوا برك المقادير وتبعوا الطريقة، كلش سهل. نحيوهم في الصفايه، نخليوهم يقطروا من الزيت، ومن بعد هادوك اللي درتهم بعد هادو كما راكم تشوفوا هادو خليتهم طابو مليح، ماشي كما الاولين هادوك خرجتهم برك dorés، هادو خليتهم طابو مليح، عجبوني هكذا كي حامقين رايحين للبني. هذا ال modèle ال deuxième، modèle ثاني اني درتو دوكا ثاني. كي تنحو هذيك الموديل الاول خلاص طاب، كي تجو ديروا الثانية خليو الزيت يعاود يسخن، لانه كي يكون هكذاك تبداو ترميو واحد مور واحد هكذا، الحلوة مور وحده مور وحده، الزيت يبرد هكاك، خلوه يزيد يسخن شوية باش تزيدوا ديروا الحلوة الكاطو تاعكم الزوجة هكذا لكلش، ها ماشي غير هاد الحلوة. هنايا هذيك الحلوة راهي سخونة والعسل بارد، ما زدتلو حتى حاجة، ما زدتلو حتى اضافات. وتقدروا ديروا الحلوة باردة والعسل سخون كيما تحبوا. انا هنايا ما سخنتوش، درتو هكاك برك، نخليهم برك هكا واحد 2 دقائق 3 دقائق ومن بعد نصفيهم، وتعسلوا مليح وتشربوا مليح العسل وخرجوا طريين ما شاء الله. واحد هكا يبدل شوية، يبعد شوية على الفارينه، مرة سميد شوية مرة فارينه وهكذاك وخلاص. هاملك هنايا راني عسلتهم هادو الاولين اللي قلت لكم، هادو اول يعني معسلات اللي درتهم لكم لرمضان بالسميد. ترقبوا وصفات واحد اخرين ان شاء الله، ربي يقدرنا ان شاء الله نقدروا نديروا لكم، يكون عندنا شوية الوقت. انا المونتاج هو اللي يشد لي الوقت بزاف. هادي دوكا عندي واحد 3 ايام ولا ملي درتها، دائما نخدم شوية مونتاج منها، دائما شوية شوية برك، parce que يشد بزاف الوقت. نحي هذه، زيدي هذه، supprimer هذه. هنايا راني نرش فيهم بالجلجلان، جلجلان محمص. دوكا نفتح لكم حبيبه شوفوها حبه، شوفوها هذه هذوك اللي طيبتهم اللي حامقين، هذه ما طيبتهاش مليح. خيروا تحبوا هكذا، تحبوا لي حامقه. هذه مسالة تاع انا هادو اللي عجبوني بزاف، هادو اللي حامقين. هذيك اللي ماشي حامقه راني بديت لكم من الاول تاع la vidéo اللي قسمتها لكم، شوفوها مليح كي تبداو، شوفوها مليح، خرجوا top ما شاء الله. دمتم اوفياء، دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.